بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. نهاون تسبیح قرار ابھی نهاون جواب کرتے والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس فلينظر الإنسان مما خلق. نهاون عجب نهاون جواب الجواب والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس نهاون كردي فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من